دمدم. هاي بعدك ليه هسه قاعد؟ عندي كلمات اغنية حلوة اشتغل عليها. الله الله، عندي كلمات اغنية قاعد اشتغل عليها، هسه غير يوقع لنا الصنباطي. تعال ذكرتني بسالفة هسه انا بالطريق. شو تذكرت؟ البارحة شلون تحرج هاي البنية؟ مو عيب؟ هم زين ذكرتني زين، ألف مرة قايل لك لا تخليني بهيج موقف، خليتني انا والبنية بموقف محرج. شايل ورد وواقف شنو؟ انت تتصرف بالهدايا. لو جديد الموضوع. اتصرف بالهدايا تقول لي لا عيب، لا تجي لا تتحس روحك. هسه بعدين هسه عوف هالبنيه، الولد شلون تحرجهم لك يموتون عليك. اهو هم رجعنا هالموضوع، ابدعت زيد، سد الموضوع وقوم سوي لنا ريوق احسن. اوه اعرفك تموت على الاكل، حسب حسابك. ليش احبك؟ احساسك عالي بالاكل. احساسك.